السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bonjour tout le monde. رانا هنا في تويتو على لو نوفو ديمو جيون 9090 HD+, livré par Jumia. Voilà, كما راكم تشوفوا c'est pas une pub لجوميا, c'est juste que جوميا هما اللي ياسيريو لا ليفريزون, تريكوبيروها في ان بوان دو رولي ولا يبعثوها لكم ليكم. وش حبيت نقول لكم تاني؟ البرودوي جا من لوزين كما تقدروا تشوفوا في الدوكيومون, جا من البرج. سنفيكسيو فوالا le poids, la date, les commandés فيها, le numéro de commande, le poids, le volume, bon داك اسمي, le prix. bon انا شريتو 3100 دينار, كان بلاك فرايداي, كانوا لي بروميي طون تاعو ميعرفوش, دوكو لا 4200 هو يدير اون دور جوميا يدير 9800 دينار. فوالا دوك نبداو نحلو. فوالا انا نحينا هذاك الساشي تاع ليفريزون. فوالا الديمو كيفاه لابوط تاعو سيلوفاني بيان سور. باش نعاود نبريسيزي لكم بلي كتا من عند جيون من البرج من لوزين المام. فوالا نقراو لي كاركتيرستيك تاوعو. bon c'est un démo comme les autres HD. voilà fixé. يقرا حتى 1080p jusqu'à 60 Hz, les couleurs full HD. il supporte jusqu'à 10 000 chaînes. عندك حتى ل 10 000 chaînes ما تقدر دير فيه شحال تات 4 5 لي ساتيليت هكاك تلحق 10 000 chaînes à peu près. فيه كاع لي لونغ, يسيبورتي كلش. عندك البروغرام تيلي. دوك نحيو لومبالاج. هاوليك سيلوفاني. كان فريمون بروتيجي. فوالا بون كيما تقدروا تشوفوا في لابواط هنايا جيون الكترونيك 9090 HD+, garantie 12 mois, full HD, لحق حتى 1080p. دوك نحلو واش كاين لداخل. لابواط تاعهم مليحه, سوليد, ريجيد, خير من تاع لي ديمو هادوك تاع كارطون فيهم تكير. فوالا بون عندك لو ديمو كيما هنا مليح, خير من هادوك الصغار. صافا عنده اون بون تاي 15 سنتيمتر sur 15, c'est raisonnable. عندك bon la garantie تاع 1 an من عند جيون. 3 coupons. bon كاين لي ريباراسيون لي باتل ما يستعملوش لي كوبون, مي لي يستقامو بزاف يستعملوا لي كوبون. لو غيد تيلي كيف تستعملوه en arabe et en anglais. voilà واش عندنا لداخل؟ عندنا bon فيش RCA لي ما عندهمش لي تيلي لاد بلازما اكسيتيرا, عندهم لا فيش RCA. bon en sachant que هدايا اللي يشبه فريز جاك تاع ايكوتور يدخل في الديمو جديده على ميثود هادية, والاخرين يدخلوا في لا تيلي اكزاكت. عندنا لافيشور باش تبدلو لي شان.
فيه alimentation. Bon, donc je vous fais une chip. Avec l'afficheur. Il te branche directement sur le démo. Fait une alimentation. باش هادية تبرونشوها في الديمو، وهادية l'alimentation تاع الديمو تاعكم باش تقدروا تقراو une clé USB. باسكو دوك فهمكم كيما دوكا تاع كوندور راهم يديرو جوست هادوما غير لافيشر وما فيهش الاخر، دوكو ما عندكمش ان اوتر بور في الديمو. اون ريفونش في هاد الديمو كاين دوز يو اس بي دوك تشوفوهم بلوس هادية، دوكو ما تخسروش هذيك لا دوزيام يو اس بي، وحده تستعملوها باش تافيشيو، وحده تقعد فيد، وحده اخرى هاي ليك. دوكو عندكم 3 يو اس بي، مي فيو كو تستعملوا هذه باش تبدلوا لي شان عندكم 2 يو اس بي. وعندكم بيان سور لاكول هذيك باش تلصقوها دوبل فاس. فوالا عندكم واش كاين تاني ترانسفو تاعهم. فوالا faut l'utiliser هدايا، هذا كيما تاع الايبر 500 la même alimentation mais il se range et très bien. Le câble خشين enfin normal. Le plus في هادية عندك ماشي une mais 2 télécommandes. دوك فهمكم ترى انا بزاف طيح بزاف تيليكوموند، دوكو جيو نخمم فينا عطانا 2 télécommandes. Bon certes elles sont différentes، دوك تشوفوا لا ديفيرونس ما بيناتهم، واحدة كبيرة واحدة صغيرة، لي توش بريسك باغي. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا كيما بوز والاخر، هذا فيها ان بتي راكورسي. فوالا فيها 2 فونكسيون او لو كو هنايا فيها غير اون سول فونكسيون. لا توش F2 باش تدخل في المنيو ديسبلاي. enfin une télécommande normale. Voilà les piles bien sûr, les piles j'ai acheté les piles. faut dire que n'a jamais بدلت les piles. ou le câble HDMI. bon فيه نص متر mais bon c'est un câble HDMI ملاح mieux que rien. bon نتلاقاو في l'écran. فوالا كما راكم تشوفوا بون لا تيلي تاعي شويه كبيره، دوكو ما حش تشوفوا كلش، دو مو ماشي كلش. بون عندي كان بلي كاين كلش، اون فا باركورير شويه قبل ما نشوفوا كلش. عندكم الانستالاسيون لي زونتان باش كونفيغوريو. بون مود باس دو باس سي 40. كما تشوفوا هنايا vous n'êtes pas obligé de placer هذا زياده، هذا on sait jamais يحبس لكم هدايا، مي فيك عندكم غارونتي قولوا تاع تجو تبعتوها حتى للصيف. فوالا تبرونشيو هديه وخلاص باسكو سي لا ميم شوز. عجبتني لا كولور. بون دخلنا في لونتين. بون كونفيغورون اون اونغلي نقلبوها اون فرونسي وراهي اكسيت. فوالا لا توش اكسيت، روحو سيتينغ توجور مود باس 40 فهمتو عليه كونفيرميو. سيستم لانجويج نرجعوها بفرنسي. فوالا بون فو كان هنا في الريغلاج عندكم لي لونغ افيشاج، هنا تريغليو اذا تحبوا بال 1080 سا ديبون واش عندكم كوم تيلي. كيما قلت لكم انا عندي لا كوندور تاع 50 بوس حنديرها 1080 بي باسكو سي لا ميور ريزوليسيون للكوندور. عندكم افيشاج خير
بون مود اسبي هادي تاع بواطو لتر، ولا عندكم بانسكان سما بواطو لتر ويدير لكم لي تري، عندكم 16 نوفيام كيما داو، ولا اوتو. انا بريفير نخليها اوتو باش تريقلها مع لي شان اوتوماتيكمون. بون نولي هنا ريغلاج او اس دي تاع لافيشاج تاع المنيو تاع سو تيتر، لا ترونسبارونس تاعهم هادو جو بريفير با نتوشيهم باسكو ما سي با لا بان سو تيتر. وهنا ريغلاج دي كولور، الكونتراست، لومينوزيتي، ساتوراسيون. بون انا مريغليها في تيليفزيون دوكو سي با لا بان نريغليها في عندكم اكسيسيبيليتي فيها تاع لي ميزاجور، اذا يدير ميزاجور اوتوماتيكمون بالريزو ماشي بالريزو. ليست دو رابيل جديده هاديه حتى نديكوفريوها. فوالا بون هادي لايت فروم فرونت يهضر لك على الضوء اللي في الديمو، اذا تخليه مشعول ولا لا ولا يطفى ولا تريكليه سا ديبون. مود ديفينمون دو بانو تريكلي كيفاه هادو ما تسحقهمش. كاين لو طون باش طفي الديمو تريكلي ساعه بيان سور. راهي بون ماهيش اكزاكت، نديروها جي ام تي 00 جي ام تي. فوالا نحو اور دي تي utilisation جي ام تي. فوالا ريغليو شحال الساعة دوكا؟ راهي الساعة 11h55. فو دير كو هذا وين جبت الديمو ما على باليش واش فيه اكزاكتومون، مي دوك نديكوفريو كيف. فوالا ريغلينا الساعة سي بون. لا دات رانا لو 10 نورمالمون، لو 10. فوالا بون 2017 10 10. فوالا بون هذا ايفنت تايمر باش كان عندكم بروغرام زعما مسلسل ولا كسيري وكا باش مطرطوهاش تريقليو من هنايا، تريقليو عشان الوقت الاخر. سليب تايم باش تريقليها ترقد كيما لا فونكسيون سليب تاع التلفزيون. بون كونترول بارونتال باش تبلوكيو سيغتان شان كيما على بالكم في استرا. اسم تاع ديمو اش دي دي بوكس. عندكم كالندريي سي بيان سي يوتيل je trouve. و كارت سي ا فاش ما قلت لكمش في هاد الديمو فيه اونطري في لاتيرال تحطوا كارطه بين سبور كانا بلس بيس كيمشيو. فوالا هو يدير لا ريشيرش تاع لي شان. نتلاقاو مور لا ريشيرش تاع لي شان باش نشوفو لي شان اذا يمشيو واذا السيرفر يمشي واذا بغاني نهضر نيمبورط كوا. هاد لا بارتي بون نبداو نشوفو لي شان كيما هادي. بون هادو هما لي شان غراتويت. نوريكم برك تيست هدايا دوك لحقو لي شان لي ديبلوكاو. كاين جزيرة انجليش. Thank you. Protesters in the Philippines are marking World Human Rights Day by marching against the president. They say thousands of people have died since Rodrigo Duterte began his campaign against illegal drugs. Amnesty International says the victims include children. Activists say the country has seen an unprecedented level of killing by officers since Duterte took over.
Jamila Alindugan, now from Manila. 69 years since the Declaration of Human Rights was signed, protesters here say that country's democracy has never been under threat, specifically under the government of President Rodrigo Duterte. بوم نسيت ندير الاخر الويفي دائما ننسى. بون عندكم هنا لي بارامتر ريزو ريغلاج. بون انا راني بالويفي سحقش الكابل. عندكم 3G، عندكم كيما وريت لكم الكابل هذاك RJ45 هذاك اللي بلاصيوه في البيسي. سور سو نديرو هكا نحبسو على الويفي فوالا كيما راكم تشوفوا بلي بورسونتاج وكدا والاخر. بون تاعي هذا نكتب لا كلي نشغلها شويه. باسكو عندي بزاف مينيسكول ماجيسكول كيف نكتبو بالفيغ. فوالا من بعدا نحبسو وين تعبز داكوغ. من بعدا sauvegarder, montrer le wifi, la clé, relier, la touche rouge. Voilà, tout le forum il va me connecter ou pas. Voilà, wifi périphérique on relié. وريلك وين relié يكتب لك قدام هذيك الاخر. سمعها كما تخلط لكمش. نعاودو نوليو عندكم لا ميتيو ياهو. بون انا بيرسو ما نستعملش ياهو. جوجل ماب ملاح خير ما تقعدو تحبسو سي انترنت والاخر. لا مانيبيولاسيون خير فيك لا تيليكوموند فيها باش تروح غوش دروات اون اون با وفيها اوكي. يوتيوب ما لا باش يمشي. بون لا بلوبار دي ديمو ما يمشوش. بيرسونيلمون جامي شت سي رار. انا عندي كان عندي كوندور 6700 كي ديرو ميزاجور سور لو كو يمشي مي من بعد نو. شوفوا هنيا هاديا شوفوا اذا تمشي. اذا مشات طو ميو. لا توش بلاي. بون انا نشوفو من تحت بلي كي يتشارجا. بون كيما راكم تشوفوا راهم يمشيو بيزارمون. خير جو تروف بلي خير باسكو يوتيوب في لا تيلي. بون انا عندي دونجل مي بون جو بريفير هذا سي بلوز اكسيسيبل. تلقاو كاع الاخر كاع واش حبيتو بتخيروا بلي كاتيجوري بلو بيي زعما نديرو وراي تساير ما كاش تساير اي بورتون مخدوم هنايا ما كاش تساير. ديرو فرانس فوالا. بعدا نديرو منو باش نولو روتور نحبسو اوكي سور يوتيوب. فوالا شوفوا هادي نورمال. Merci. Voilà. Si vraiment tu veux que ton corps soit en pleine santé. هيدا تبوس. بون ان شاء الله يقعد. انا جو بريفير يقعد باسكو خير ما تنوض البيسي ولا تشعل تليفونك ونانا والاخر. جو